سعاد؟ أنا اسمي سعاد أحمد جعفر. وأنا اسمي مريم أحمد جعفر. إحنا عملنا غسالة كهربائية. عبارة عن ديت كانت بتاعت كنت بحوش فيها. شغلتها اتكسر فعملتها غسالة. واللي جوه دي الكبة كنا فكيناها وحطيناها هنا. وفي تحت واحدة زيها برضه. ماشي. وديت الموتور تحت برضه، ودي حافظة ليه. ده حافظة للموتور. ودي حاجة برضه للكب بتاع الكبة. وكنا هنعملها بطارية بس بابا قال لنا هنخلي دي أحسن. طيب ماشي. البطارية ممكن تفضل. خلاص تمام. طب نشوف كده لما تشغليها هتشتغل ازاي؟ فعلا زي زميلتنا ما عملت كده. شايفين الغسالة بتشتغل المروحة بتاعتها ساعة ما وصلتها بمصدر الكهرباء وتحولت عندي الطاقة الكهربية إلى طاقة يا ولاد حركية. دي فكرة عمل موتور الغسالة. ماشي، نشكرك يا سعاد انت ومريم على العمل اللي انتوا عملتوه وقدمتوه النهارده.